un autre récap comme toujours كنساليو le trade ديال كل نهار و on partage les récaps avec vous. Donc اليوم كانت une journée perdante, une journée on peut dire que c'est une journée rare. Des fois c'est rare, une fois par 100 trades, une fois par 150 trades mais كيكون واحد تاخذ واحد la position vraiment كتسكويزيك يعني la perte كتكون فيها maximum drawdown كيكون كبير بزاف و le rôle ديالنا هو minimiser هذيك la perte. Donc on a pu minimiser le risque ديالنا في هذه la position من un PNL ديال moins 580 دولار اكثر 192 دولار. Comment on a fait ça؟ شنو هو لو تريد اللي خدينا هو اللي on va le décortiquer في هذا لو تريد. دونك الا كنتي جديد بيان سور على الشانل ديالنا بليز فيل فري سبسكرايب لتحت. دونك لو سول تريد اللي كنا خدينا اليوم دونك كما كتعرفوا حنا في الصيف في لو مارشي في الصيف خصوصا في شهر 7 وشهر 8 كوم اون انونس شاك فيديو تيكون المارشي ان بو ثقيل. دوكو ما كيكونوش بزاف لي زوبورتونيتي حيت ما كيكونوش بزاف ديال لي انترفونون دونك لي فوليوم دو ترانزاكسيون كيكونوا ناقصين. دونك هذوك لي زوبورتونيتي الكبار لي موفمون الكبار ما كيكونوش في المارشي. سي بور سا البري ماركت واش ليست ديالنا كيكونوا فيها غير ان سول ستوك باغابور لشحال هادي اللي رجعنا. باي ذا واي هذا هو الجروب ديالنا سور ديسكورد الا بغيتي تريدي معايا لايف شاك شور يعني فوالا يعني من لوفيرتور ديال الصيف والبري ماركت واش ليست ديالنا يعني فيك يكون فيها 2 ولا 1 مي دابا غالبا كنلقاو غير ان سو ستوك اللي نقدروا نتريديو. دونك لو تريد افيك فيجيلونس. لو تريد اللي كان عندنا في لو ستوك بلوتو اللي كان عندنا في البري ماركت ديالنا هو جي بي اش تي. دونك جي بي اش تي كان في الاول اون بو دير سون توندونس يعني بوجي باردون بلاتي ندير الكريون يعني bouger في le rouge, bouger في le vert, bouger في le rouge يعني ماخدين une direction حتى la 15e minute. après لقينا واحد la tendance haussière. donc les lignes اللي كتشوفوهم ce sont des lignes de support et de résistance في الدايلي. du coup اننا هاد لي لين خصنا نكونوا ديجا حاضينهم. باردون طرا لي ان سوسي تكنيك. دونك هاد لي لين خصنا نكونوا ديجا حاضين معاهم. شنو طرنا؟ on a cassé la ligne de support ديال le niveau de son qui est un chiffre rond. on l'a cassé. هذه la première chose. on l'a cassé ici. fait le niveau, on l'a cassé ici au comme le fort. Donc c'était confirmé que c'est une tendance haussière. Mais une tendance haussière ما كنشريوش هنا ما كنشريوش هنا ما كنشريوش هنا. j'ai décidé انني نشري هنا below تحت الفي op bien sûr en se basant sur plusieurs critères. donc j'ai annoncé le trade live. c'était exactement في 99 33. donc 99 33 c'était exactement fait le niveau 99 33 تحت الفي op. donc la première minute كانت سي اون سامبل مينوت هذا هو لو ماكس ريسك ديالنا يعني الماكس ستوب سي ان ستوب مونطال. وهنا لو بوتنشال ريورد يعني فين بغينا نكافريو لا بوزيسيون ديالنا يعني هنايا 1 اون ريسك 1 بور غاني 1 دولار. مي كما كتشوفوا لا دوزيام مينوت هي اللي كانت سي اون بوجي كبيره وكبيره بزاف يعني اون بو دير كو سي اون بوجي دو 1 دولار. كما كنشوفوا سي اون بوجي دو 1.25 دولار يعني سي اون غروند بوجي اللي سكويزاتني يعني سكويزيت في لا دوزيام مينوت. مي لا لوسون اللي نقدر نقولها لكم هي ملي كتكونوا ديجا سكويزي في اون بوزيسيون déjà une position اللي كتعرفوا que c'est une bonne position vous cherchez à minimiser les pertes. ماشي انكم تكابريو هنا وما كتكابريوش هنا حيت غادي كنبعدوا على لي مويان موبيل. دونك طونك لو بري غادي كيبعد على لي مويان موبيل وطونك لي مارشي كيتحركوا بالويفز يعني سي امبوسيبل المارشي بقى غادي وكونتيني. ضروري من اون كونسوليداسيون يعني من لو بوين دونطري ديالنا يعني قبل ما يوصل لو بوين دونطري ديالنا حتى لهاد لا بوجي اون نا با فيت كونسوليداسيون. لا سول كونسوليداسيون بدات هنايا. دونك نورمالمون غادي وكنطلع لو ستوب ديالي حتى درنا هاد الاكسبلوزيون الفوق اللي وصلت تقريبا الماكس لوس ديالي البريفيس ماكس لوس ديالي يعني هنايا كنت موان 500 اكثر ان بو بري موان 600 دولار باردون. الوغ كو هنايا on a pu minimiser le trade حتى moins 190 دولار 190 دولار. يعني لا لوسون اللي تقدروا تيريوها من هاد لا فيديو بروميير شوز اللي كنتو ديجا سكويزي في اون بون بوزيسيون يعني اون بون سيت اب ما تسدوش لا بوزيسيون في اون غروند بيرت. عينوا لو بول باك يا اما لو بول باك في ان نيفو ماجور يا اما في الماكس لوس ديالكم. دوزيام شوز عينوا اون كونسوليداسيون يعني باغ اكزومبل الا دار لينا ديجا اون كونسوليداسيون هنايا نورمالمون الا كونتينيو لتحت خصكم تكابريو هنايا سي نورمال يعني ما تقولوش انه ضروري خاصو يرجع لو بوين دونطري ديالي ولا 100% مي خاص ضروري يدير اون رياكسيون. في هذيك لا رياكسيون اللي دار لينا خاصنا نقطعوا خاصنا نسدوا لوس ديالنا. دونك كما كتشوفوا ابري
c'est choppiness يعني il est oui en direction haussière mais كاين une indécision يعني les moyens mobiles cross over هنا كاسور des moyens mobiles يعني ما كايناش une direction كيف ما كانت la direction haussière في les 15 minutes هاد la tendance ديال les 15 minutes الاولانيه la voilà. Donc that's it يعني ناقص $192 ça y est pour toujours يعني ستينا la journée ديالنا un seul trade normalement c'est plutôt تقريبا max ديالي $200 par jour شحال هادي ما وصلت ليها يعني donc on essaie toujours de minimiser اللوس ديالنا كما كتشوفوا moins $40 plus $0 يعني c'est une minimisation de perte mais des fois كيكون un trade اللي c'est un grand trade اللي كيسكويزينا ما عندنا ما نديرو فيه donc that's it guys نشوفكم في ان اوتر ريكاب بيان سور اللي كنتي جديد على الشانل ديالنا سبسكرايبي ولايكي لا فيديو توجور اون بارطاج افيك فو لو بون et le mauvais. Donc, je crois que là, les comme guys, je vous confie une autre vidéo.